السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير يا ربي واحوالكم طيبه. اليوم ان شاء الله جيتكم في واحد الوصفه اللي هي زوينه وفعاله، واللي جربوها بزاف ديال الناس وجربوني شخصيا. كلنا كنعرفوا يعني المرض اللي منتشر حاليا، اللي ارتفاع درجه الحراره، التقيؤ وديك النهجه والكحله. هاد الوصفه غزاله بزاف بزاف وسهله وبسيطه وسهله في التحضير. اللي كنحتاجو ليها كيف كتشوفوا في الفيديو، كنحتاجو واحد البصله. اهم حاجه ان البصله تكون بصله حمراء كيف كنقولوا حنا بصله بلديه. ونحتاجو معاها واحد معلقه ديال العسل، حبذا لو كان العسل حر، ما كانش العسل حر ماشي مشكل. كنحكوها وكنصفيوها في واحد الصفايه، وغادي ناخذ الماء ديالها حتى كتولي لينا على شكل سيرو. اهم حاجه هي ان هاد الوصفه كناخذوها وحنا المعده ديالنا عامره، نكونوا يعني واكلين، ما ناكلوش على معده فارغه. كاين بزاف الناس كياكلوا على الريق، ولكن شويه صعيب على المعده، خصوصا الناس اللي عندهم مشكل في المعده. كنفضل انكم تاكلوها من بعد الماكله. والناس اللي يعني كيتصابوا بهذا المرض كيوقع مشكل ان الشهيه ديالهم كتسد. ولكن كنصيحه يعني عن تجربه انكم تبزوا على راسكم الماكله، واخا ما تكون الشهيه ما تقدرش تاكل، غير اللي كليتي تبزز على راسك الماكله، ضروري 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 من الماكله. واخا انسان يكون كيستفرغ كاع داكشي اللي كياكلو كضر المعده، وخصوصا مع هذا الدواء ديالها كيكون مجهد على المعده. ولكن بزوا على راسكم الماكله وكولوا وشربوا الماء مزيان مزيان مزيان، وتهلاو في راسكم ان شاء الله ما تخافوا حتى شي حاجه. اهم حاجه انني مني نحس بشي اعراض، ماشي هي هذيك نحس براسي فيا السخانه او ضرني راسي عظامي مطحطحين عليا. المهم كيف قلت لكم البنات، اهم حاجه الانسان يتهلا في راسو، ما تخلع ما والو، ياكل الدواء ويزيد هاد الحوايج. وخصوصا كيف قلت لكم في البدايه ما يتعطلش الانسان على يد الدواء. والطريقه ديال الاستعمال غادي نبقاو ناخذ واحد المعلقه كبيره 3 المرات في النهار. ولكن الحاجه المهمه هي انني منين نحك ديك البصله، هذاك الماء اللي غناخذ ما نعاودش نخليه حتى نعاود ناخذ منه، ديك الساعه فقط صافو داكشي اللي بقى يطرمى. الا كان معنا شي حد في الدار حتى هو ياخذها، سواء كان مريض سواء كان صحيح، كتبقى وقايه، لان هي كترفع المناعه وكتنقي جميع السموم اللي في الداس، كتحيد جميع الامراض. هنا انا غادي نشارك معكم واحد الوصفه زوينه ديال الاستنشاق، اننا كنستنشقوها، كتحيد لينا ديك النهجه، كتقاد لينا التنفس ديالنا. اللي كنحتاجو فيها الاوراق ديال الكاليفتوس، ومعلقه كبيره ديال القرنفل، ومعلقه كبيره ديال القرفه. هاد المكونات كنضيفوا عليهم الماء، كنديروهم فوق البوطه، كنخليهم حتى كيغلاو مزيان ويطلقوا داك البخار ديالهم، يغلاو مزيان باش يشدوا الحراره صافي. وغادي ناخذ واحد الفوطه وغنستعملوا داك لافابور ديالهم، نستنشقوا مزيان بهذه الطريقه. كنستنشقوا الا حسيت براسي تخنقت كنتنفس ونعاود نرجع، واحد هكا يبقى هكاك واحد المده ديال 10 ديال الدقائق. صدقونا البنات هذه الوصفه راه زوينه، كتسرح دوك اللي كانوا النيوف مخنوقين، لان الانسان ملي كيكون مريض كيحس بان النيوف ديالو راه ما كيتنفسش منهم، كيحس نيوفو مسدودين بحال قولي راه البرد راه ما تيدخلش. هذه زوينه بزاف، ويمكن ديروها حتى للدار، بخروا بها حتى الدار ديالكم، كتعقم يعني تعقم الهواء ديال الدار، والانسان يعقم يدير الاحتياطات ديالو، ويخلي الكمال على الله سبحانه وتعالى. ونطلبوا من الله سبحانه وتعالى الله يرفع علينا هذا البلاء، والله يعافينا ويزيح علينا هذه الغمه. راه الصراحه هادشي بزاف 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 ولا تيخلع ولا كتير. الله يعافينا ويعافيكم اجمعين يا رب العالمين. وهنا غنكون سالا الفيديو ديالي، وكنتمنى انكم ما تنساونيش من واحد البصيمه. والناس اللي ما مشتركينش يشتركوا، مرحبا بكم، مرحبا الف مرحبا باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. وكنتمنى يعجبكم الفيديو وتبارطاجيوه باش تعمل فائده والناس يستافدوا، لان حوايج بسيطه وكتكون عندها واحد الفائده كثيره كثيره بزاف بزاف بزاف.
نسيت واحد الحاجه كنت بغيت نقولها لكم. المهم انا ما صوتهاش في الفيديو، ولكن بغيت نقولها لكم. حتى هي مزيانه مزيانه للقراجط والبرد، ويعني فاش يكون يلا تبداك داك الاعراض ديال الكحه وهذه، تاخذوا واحد القهوه، هذيك القهوه اللي كنكون معطره معشبه. غناخذوا واحد الكاس، نديروا ليه الماء يكون غليان، ما نطبخوها ما حتى شي حاجه، نصفيوها من ديك الطخه ديالها، كنعصروا عليها نصف حامضه ونشربوها. راه حتى هي زوينه وفعاله يا البنات، غير جربوها وردوا عليا الخبر. كنتمنى الفيديو تبارطاجيو، وغنقول لكم مع السلامه. والله يجيب الشفاء للجميع يا ربي، يا ربي الله يشافينا جميعا.